Salam alaikum, bonjour tout le monde. Toujours dans le cadre de la révision de الماتسين اليوم غادي نشوفوا le taux moyen. راه درنا عليه cours des exercices mais دابا كنديروا une révision. فكركم في la logique بعدا ديال التو موين. التو موين واحد لو طو اللي غيعوض ليا بليزيور طو. ياك دير لي كابيتو بزاف مي غيعطيني لا ميم فالور فينال. فورمول ديالو somme des capitaux fois le taux fois la durée, capitaux fois le taux fois la durée, divisé par somme des capitaux fois la durée. ملي كتشوفوا هاد لا somme يعني كندير الكابيتال الاولاني نضربها في لا دوري ديالو لو طو بلس هادي ما ندير لا somme الكابيتال الثاني فوا لا دوري فوا بلس اكسيتيرا اكسيتيرا. اكزرسيس باش تسووا معايا مزيان. Soit les trois placements suivants. Premier placement عندنا 17500 dirhams du 11/7/2021 au 5/11/2021. Donc, capital aulani, la durée d'Yelou, le 1/7/2021, c'est le 5/11/2021. La durée est 127 jours. Le taux d'Yelou est 9%. Le taux de placement de capital aulani, 9%. Deuxième capital, 12/11/2021, c'est le 29/12/2021. Taux 10,5%. La durée est 47 jours. ماشي تقريبا غتلقاوها 47 jours. Troisième placement ديالنا 27500 du 4/4/2021 حتى le 12/10/2021. Le taux هو 8,5%. La durée غتلقاوها هي 191 jours. واخا لا لوجيك طو مويان طو اللي غيعوض ليا هاد لي 3 طو. دابا مابقيتش باغي نستعمل هاد لي 3 طو، بغيت نعطيهم ان طو مويان معدل نقدر نستعملوه هنا وهنا وهنا ويعطيني لا ميم فالور ديال هادو بالطو ديالهم. سي بون. دونك الا جمعت هاد لي طو مثلا 17500 فوا لو طو ديالها اكسيتيرا 12000 فوا لو طو لا دوري كذلك 27500 الا جمعتهم غيعطيني واحد لا فالور. انا بغيت واحد لو طو موين معدل اللي غنعوض به هاد لي طو كاملين وغيعطيني لا ميم فالور. لا لوجيك دي شوز ديالي قلت لكم دابا كيفاش نحسب هاد لو طو موين. فورمول ديالي ها الكابيتال ها لا دوري اللي غنضرب فيها تي هو لو طو. مثلا هنا عندي تي هي نفس سي بون. خصني نحولها طو موين ديالي. هاد تي هادي نقدر نستعمل اي بلاصتها. اي هو لو طو سور 100 باش يخرج لي نيشان لو طو ديالي. دونك العلاقه بين اي و تي سهله. اي هو طو سور 100. مثلا هنا 300 راه هي 9 مقسوم على 100 0.09. ها هي عوضت هنا. الثانيه الكابيتال الثاني شحال 10,5% هي 0.105 مقسوم على 100. الثالثه 0.085. استعملوا اللي بغيتو غتخرج لكم لا ميم شوز. غير في الاخر هنا الا استعملتو بحال هكا غضرب في 100. الا استعملتي نيشان نضرب في 9 10.5 ما غضربش في 100. واخا نمشي نطبق الفورمول ديالي. شنو خاصني؟ الفوق خاصني سي كابيتال فوا لو طو فوا لا دوري. دونك كابيتال فوا لو طو فوا لا دوري. سي بون. عطاني 200,025. ثاني كابيتال فوا لو طو فوا لا دوري عطاتني 59,220. ثالث 27500 اكسيتيرا. تحت شنو خاصني؟ الكابيتال فوا لا دوري. دونك غنشد غير 17500 فوا لا دوري غتخرج ليا هنايا المونطون ديالي 2,222,500. الثانيه كابيتال فوا لا دوري. دونك 12000 فوا 47 هي 564,000. سي بون. غنجمع التوتال ديالي هنايا. جابليك لا فورمول كنشد التوتال ديال capital fois le taux fois la durée, donc capital fois le taux fois la durée, 705 divisé par capital fois la durée, 8,039,000. خرج ليا 0,087. Il a break le taux du pourcentage هو هادشي غنضربو في 100 8,7%. C'est bon. Donc voilà, c'était une vidéo là le taux moyen. La logique, c'est qu'on fait un taux qui remplace plusieurs taux mais qui atteint la même valeur globale finale. On verra, Inch'Allah, d'autres vidéos. D'ici là, je vous dis à très bientôt.